اثنين knock. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا هلا والله بالأصدقاء. طبعا اليوم جايب لكم البوبجي الجديدة وعفوا التحديث الجديد 2.9، تمام. طبعا عندنا هاي النسخة، شو تسوي؟ أول خطوة تحذف النسخة مال بوبجي اللي عندك، تمام. حذفناها، شو نسوي هسه؟ نروح نحمل هاي القناة، عفوا نروح نحمل البوبجي من قناتنا التليجرام الرسمية، راح انزلها لكم، تمام. نثبت البوبجي، ثبتها، اعطيها تثبيت. طبعا حذفنا الملفات ذيك، راح يطلب منك تحديث جديد، تمام. جاري التثبيت، ننتظرها بين ما تثبت ونرجع لكم، تمام. هسه ثبتت عندنا مثل ما تشوفون 2.9. ها مثل ما تشوفون ثبتت عندنا. شو تسوي؟ راح ينزل كذلك عندك، لحظة بس خلينا ندخل على الملفات. طبعا تنزل راح يطلع لك بهذا المجلد، تمام، ملف التشغيل. تدخل على ال download التليجرام، okay. مثل ما تشوفون هذا ملف التشغيل التحديث الجديد، شوفوا يا هذا وافن هاي البوبجي، هذا ملف التشغيل. تسوي ضغطة مطولة، نسخ، تضغط هنا على هاي القناة مال التليجرام، okay. تختار ذاكرة الجهاز، تمام، الاندرويد، ال OBB هذا كذلك لازم نشغل اللعبة. لحظة هسه نرجع لكم، تمام. طبعا قبل لا تنقلون الملف لازم تفتحون اللعبة وتطلب من عندكم ملف. شو نسوي هسه؟ ظهر عندنا المجلد هذا مال النسخة العالمية، تدخل عليه، تعطيه لصق هنا، انتظرها بين ما يفتح، okay. كمل عندنا. هسه نروح نشوفها تشتغل عندنا لو لا. لحظة ندخل عليه، نعطيها السماع، مثل ما تشوفون اشتغلت عندنا النسخة عفوا النسخة العالمية التحديث الجديد، تمام. وصلنا هذا الفيديو 30 like، خلينا ننزلكم بعد النسخة الكورية والعالمية، تمام.